il y a 1 sur 2 racine de x. Voilà. إذا بغينا حنا f' en 1 غادي نعوضو il y a 1 plus 1 sur 2 racine de 1 اللي هي 3 sur 2 إلا بغيتو دونك تحسبوها راه هي 3 sur 2 et voilà صافي سي بون ندوزو الثلاثة مزيانة ياك خوله مزيان وسيلة والبنات الآخرين مزيانة مسيو عندي اون كيسيون عافاك اييه مسيو بحال هكا حسنا في الليميت مثلا جاتنا صعيبة واش نقدروا نديروا هاد لا ميثود الثانية وكتحسب لنا صحيحة اييه ممكن لان ديجا نتوما ملي غادي تخدموا نورمالمون راه غادي تكونوا نتوما قريتوا لا لوسون كامله راه ملي تكون لا دوزيام ميثود راه vous pouvez donc travailler avec من بعد كاع ان شاء الله في العام الجاي راه تقدروا تخدموا بها صافي شكرا donc vous avez deux possibilités ما كاين حتى مشكل ماشي عافاك نعم وي ماشي هادشي الاخر اللي درتي جي با كومبري شنو هو فين اين بلاصه بالضبط من دونك اف ديريفابل سور لانترفال هنايا تيبان لك في l'écran وي دونك اشنو tu n'as pas compris exactement شنو بالضبط ماشي جي با كومبري علاش قلنا il est dérivable sur l'intervalle comme somme de deux fonctions dérivables. قلت لكم انا en classe الا باقي عقلتو بلاتي انا je vais rappeler. Alors toutes les fonctions usuelles à des règles générales عقلوا عليها. Toutes les fonctions usuelles sont dérivables كلهم ما عندناش فيهم مشكل sont dérivables sur chaque intervalle donc chaque intervalle de leur domaine, d'accord, de leur domaine de définition. وماشي شكون هما هاد لي فونكسيون usuelles on va les citer. اولا les fonctions polynomiales كلهم dérivables sur R ما عندناش فيهم اشكال. Les fonctions rationnelles غادي نكتب لكم لا فورم ديالهم كيكونوا un polynôme p de x على q de un polynôme هادو هما الراسيونيل مثلا x carré plus 2x plus 1 على x plus 1 هذه تتسمى راسيونيل كلها ولو دومين ديالها غيكون هو r privé تيكون privé ديال واحد لو نومبر مثلا هنا moins 1 donc la fonction est dérivable à la moins l'infini moins 1 et moins 1 plus l'infini. Moi, c'est un exemple. Je connais encore les fonctions irrationnelles à irrationnelles. Racine de x. Comme racine de x. Bravo. Et en général, racine d'un polynôme. D'accord? Attention, c'est qu'on racine de polynôme. Racine de x carré plus... ماشي بالضروره بنت هذاك غاسين دو اكس صافي شوفوا ديما الا عندنا لو بولينوم هذا البولينوم هذا بي هذا اولا هاد لا فونكسيون هادي لو دومين دو ديفينيسيون ديالها دي انترفال دونك هادي بتكون ديريفابل سور داك الانترفال ولكن اوفير كيفاش غادي نشرحها لكم مثلا نعطيكم اكزومبل لا راسين دو اكس بلس 1 هادي ديفيني سور كوا اف دو اكس défini R, non, le chiffre R, moins 1 plus l'infini. Yako. Oui. C'est qu'on x plus 1 positif, c'est qu'on x كبر من moins 1. Donc, لاحظوا معايا الدومين فيه هاد moins 1 فيه fermé. علاش فيه fermé؟ ما عندناش مشكل في moins 1. f de moins 1 هي 0. Oui. ولكن ملي غندوزو ل f prime لاحظوا قاتل عندنا لغاسين في المقام الله يرضي عليك دونك بتولي في المقام هنا يولي ان اوفر موان اوفر الله يرضي عليك دونك مني دائما في لي غاسين ملي كندوزو كنقولوا دونك ديريفابل ولكن في دي اف ولكن تنحلوا لي زانترفال وي دونك سور موان 1 اوفر بلس لانفيني ديريفابل برافو مزيان ملي فهمتوا هذه المساله ديال ملي كتقلب كتولي لا غاسين في المقام راه مزيانه لي فونكسيون الاخرين اللي بقاو لينا هما دوك اللي ما كتحملوهمش تريغونوميتريك
trigonométriques. هذوك كلهم هذوك dérivables sur R كلهم. Cos, sinus, ما عدا tangente. Tangente n'est pas dérivable فواحد عندها problème في داك pi sur 2 plus 4 pi. صافي؟ هذا عندنا فيه مشكل في الطونجونت. في الزاوية القائمة طونجونت ما معرفهاش. ولكن السينوس والكوسينوس ديريفابل كلشي في ار ما عندناش مشكل. وي. الوغ ماشي هادو فقط، ماشي هي لي فونكسيون ديال. حتى كاع الا شدينا كومبينينا مثلا دي فونكسيون افيك دي اوبيراسيون، شدينا مثلا فونكسيون بولينوميال زدنا عليها راسيونيل، قسمنا على راسيونيل ضربناها درنا لها لا بيسونس ولا هذا تيبقى كلشي ديريفابل، ما عندناش مشكل. اتفقنا؟ وي. Les opérations conservent la dérivabilité. دابا حنا في هاد لا فونكسيون اف قسمناها لا سوم ديال جوج لي فونكسيون اوزويل، هي كلها ماشي اوزويل، هي ما عندهاش سميه دابا اكس بلس راسين اكس ماشي اوزويل، ولكن هي لا سوم دو دو فونكسيون اوزويل. دونك لا سوم دو دو فونكسيون راه غتبقى ديريفابل. فهمتوا دابا علاش كتبت كوم سوم étant يعني étant une somme de deux fonctions dérivables. Usuel. Oui. صافي؟ Ah, c'est bon. صافي. ولاحظوا معايا واحد الكتابه كتبت اكس اسوسي لاكس باش ما نسميهمش هادو، نكثر عليا في السميات. دونك هادي سي اون استراتيجي باش ما نسميش هاد لي فونكسيون، تنكتب هكا تنقول لا فونكسيون اكس اسوسي راسين. عقلوا على هاد لا ميثود تنفعكم لا ماشي ان شاء الله. صافي؟ Monsieur, donc أي fonction usuelle مكونة من دو فونكسيون usuelle. تقدر تكون مكونه من دو فونكسيون اوزويل، تقدر ولا من وحده ولا بزاف اكثر بثلاثه ولا اربعه. تقدر تكون لا سوم دو 3 فونكسيون اوزويل ولا اكثر. فهمتي؟ ماشي بالضروره. دابا حنا كان اللي باش نصحح لك، عافاكم شكون تيحرك راه تيبرزنا، حيدوا الصوت عافاكم، حيدوا الصوت دابا. اللي بغيت نقول باش نصحح لك هذه ماشي دو بالضبط، لا اي فونكسيون دونك اي فونكسيون نقدر نشكلها من هاد لي فونكسيون اوزويل بطريقه ما. اتفقنا؟ بطريقه ما. نعطيك اكزومبل، راسين ديال اكس كاري بلس 1 سور اكس سور سينوس دو اكس. لاحظ معايا هذه مشكله على فونكسيون الاولى، هاد الثانيه سور سينوس، هاد الثالثه، وكاينه لا راسين فوق منهم، لا راسين داخله بلا كومبوزي. دونك هادو كاملين مشكلين بلي فونكسيون اوزويل. وهادشي علاش سمينا هادو دي فونكسيون اوزويل. وكاين اللي كيسميوهم لي فونكسيون دو ريفيرونس، المرجعيه، لانهم هما المرجع، هما لي زانغريديون، هما لا ماتيير بروميير، بحال الاكسجين وبحال هما اللي كيكونوا لي زوطر فونكسيون. داكور؟ لي ماتيير بروميير بور لي زوطر فونكسيون، هادشي اللي كاين. فوالا. دونك ندوزو بالنسبه للوتر، ندوزو ديك كوسينوس. شوفوا كي نديرو لا. وي مسيو. صافي ميرسي. يلا حيدوا عفاكم هذا، نعاود نسولكم من جديد. شوف الا سولتكم صافي طلقوا ديك الساعه، وزافي لا بيرميسيون انكم تطلقوا. واللي بغي اكتيفي الاوديو بغى يسول ياخذ، ماشي مشكل، نخليو ليه الفرصه. نتمنى كلشي ساهم، الله يرضي عليكم. راه مزيان هادشي، راه مفيد وغادي يعجبكم، بالعكس راه حسن كاع. انت جالس في داركم ومرتاح مع راسك. يلا رجعوا. باردون انا جاي افاسي هاد التابلو هذا، غادي يرجع. دونك جو في ابليكي، غادي ندير ديريكت لا ديفينيسيون. الوغ limite quand x tend vers 1 donc pi sur 2. كاين واحد القضيه نقدر مثلا في السؤال باش نامبوزي عليك انك تخدمو بلي ليميت، نقدر ما نقولكش ايتودي لا ديريفابيليتي، ونقول لك مثلا en utilisant la définition مثلا de la dérivabilité, étudier la dérivabilité ou la montrer que la fonction est dérivable. Voilà, car en utilisant la définition. Donc la définition, donc tu es obligé انك تخدم donc cos x plus 1 sur هنايا غادي تبقى لينا donc x moins pi sur 2. D'accord? Voilà. إذن donc plus pardon هنايا نسيت
moins l'image ديال f de x ب1 f de pi sur 2 il y a cos de pi sur 2 plus 1 au cos ديال pi sur 2 هو 0 donc بيبقى لينا 1 اذا غندير moins 1 هذا هو l'image de pi sur 2 اذا la limite بتبقى لينا هي x tend vers pi sur 2 ديال cos x sur x moins pi sur 2 alors فهمتوا هاد الكتابه الاولى مسيو واضحه وي مسيو يلا شكون عنده شي فكره يلا عطيونا الافكار نديرو شونجمون دو فاريابل حسن جدا اييه باش تولي هذه x tend vers 0 وي très bien on va poser مثلا grand x on pose grand x il y a x moins pi sur 2 ياك وي وغتكون x هي 0 donc x va tendre vers 0 x égale à 0 bravo on a grand x بتولي بلس او لا pardon petit x بتولي grand x plus pi sur 2 plus pi sur 2 sur grand x oui sur x لا انا ما حافظش هذوك العلاقات غادي نعاود ندير لو سيركل تريغونوميتريك وغادي نشوف x plus pi sur 2 فين جات هنا هادي pi sur 2 plus x alors ها grand x donc حنا بينا الكوسينوس غيكون نيجاتيف هي موان كوس x هي موان سينوس موان سينوس grand سينوس x très bien il a pi sur 2 le genre change oui كيتبدل كيولي الكوس كيولي سين اذا غتولي موان سينوس sur grand sinus x على x هي 1 donc c'est moins 1 احنا كنعرفوا نقولوا كار ليميت طريق arrête de تدخل تخرج يلا sinus de grand x à la grand x il y a 1 comme justification d'où la fonction est dérivable وحنا كاع نقولوا le cosinus c'est une fonction trigonométrique donc dérivable donc il a زدنا على 1 il va rester dérivable d'accord ولا بغينا نديرو prime ديال هادي donc f prime de x عقلتوا على داك دونك الكوس فين جات الكوس هنا دونك الا جينا لهنا بتولي عندنا موان سين هي موان سينوس x moins sinus x. Donc f' de 1 de pi sur 2, il y a moins sinus pi sur 2, il y a moins 1. Sinus pi sur 2, il y a 1. Et ben je vais vérifier le résultat. Ça fait ben d'abord انا بنقول لكم واحد النصيحه الا كان عندك ديريفابيليتي ولا في كوسينوس لا ليميت حاولوا دائما هاد اكس حاولوا ديروا ان شونجمون دو فاريابل باش تردوا اكس طون فيغ 0 صافي هذا هو لاستوس اللي كيكون بالنسبه لهادو الوغ اون فا صافي يلا ندوزو للاخرى طونجونت دو اكس واش فراسكم انا راه جي با بريباري هاد لا سيري ولا راه خلقيتها وكنت بغيت نخدمها معكم ديريكتومون هذا نخدمها معكم ديريكتومون سون بريباراسيون صافي الوغ هنا ليميت بالنسبه ل 4 الوغ ليميت كون اكس طون نعم اخويا حيت تعرفكم شكون اللي فوالا خليه اللي oui tu parles عندي واحد كاستيون bien sûr oui بالنسبه لي كوس اكس بلس بي سور 2 نقدروا نطبقوا ديك العلاقه ديال كوس اكس فوا كوس بي سور 2 موان سينوس اكس فوا سينوس بي سور 2 exactement très bien rien ne t'empêche جدا الكوس في الكوس عقلتوا عليها كوس في الكوس دونك ولكن هنايا بويسكو بقى عندي لو ميم جونغ هنا لو سين فا شونجي يولي موان سين في سين ياكو برافو حسن جدا وكنعرفوا حنا كوس بي سور 2 هو 0 دونك هذا لو تيرم بيمشي سينوس بي سور 2 هي 1 اذا بتبقى لنا موان سينوس اكس حسن جدا شكون مول هاد ليدي شكون اللي قال لي هاد الفكره نهيلة وي سي اون تري بون ايدي تري بيان نهيلة وي مزيان برافو ما شكون هذا اللي طلق لنا ما الاذاعه في ليكرون فوالا مزيان بلاتي
Voilà, c'est bon maintenant. Alors, le 4. Le 4, on a limite quand x tend vers pi sur 4. Dial tangente. Ah, d'accord. Tangente x moins tangente pi sur 4 sur x moins pi sur 4. D'accord? Et là, tangente pi sur 4, bien sûr, il y a 1. Alors, je connais la même chose. On a un changement de variable. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Yak? Et aucun durée de changement de variable. Donc, normalement, on doit faire un grand x, il y a x moins pi sur 4. Yak? Oui. Oui, monsieur Bhalou. نمشيو معها ونشوفوا واش بتخرج لنا x tend vers 0 انا tangente ديال grand x plus pi sur 4 moins 1 elle a grand x. ياك؟ Oui. ياك ايوا دونك حنا دابا خصنا نحسبوا tangente grand x plus pi sur 4. Maître, il y a sinus x plus cos x. هذه الأولى. Ah oui. Tangente grand x plus pi sur 4. لا ديك خصنا دابا واحد العلاقة اللي هي tangente ديال a plus b. Monsieur, il y a tangente x plus tangente pi sur 4. اها. على 1 tangente x tangente pi sur 4. Il y a tangente a plus tangente b sur 1 moins tangente A fois tangente B. هذا انا كتبين برا هنا عليكم ولكن مزيان ملي جبتوها راه مزيان. يلا شوفوا واش بتعطينا. يلا limite quand x tend vers 0 sur grand x ديال دونك هنا غيكون عندنا واحد الكويسيون tangente grand x plus tangente pi sur 4 اللي هي 1. tangente pi على 4 هي 1. 1 moins tangente grand x moins 1. صافي هي هذه ياكو. وي ايوا دونك يلا ليميت كون x tend vers 0 هنا غادي نوحد المقام الفوق. المقام الموحد هو هذا اللي درتو دابا بين بارونتيز هو ا موان تونجونت غادي يهبط لتحت. انا هبطو لتحت ونشوف بها عطينا. هو باه هبط بغيت تضرب في هاد كرونت اكس اللي عندنا لتحت صافي. وي دونك الفوق بتبقى عندنا طونجونت كرونت اكس بلس 1 موان 1 فيه هو يعني موان 1 بلس طونجونت كرونت اكس طونجونت كرونت 1 فيه صافي. غادي تمشي بلس 1 مع موان 1. اييه وبتبقى عندنا جوج طونجونت. وي جوج طونجونت كرونت اكس. انا غنفرق شوفوا sur grand x fois 1 ولا نحيد هاد 1 moins tangente 1 moins tangente de grand x exactement. اه وي صافي ودابا بان صدرنا درنا جوج فوق حيت tangente plus tangente هي جوج طونجونت. وي وي هي جوج دونك انا حيدتها باش تبان لينا هادي باش تبقى لنا هادي طون فيغ 1 وهادي جوج على واحد ناقص طونجونت 0 هي 0. Il y a 1 sur 2. Là, il y a 2. Il y a 2. 1 fois 2, là. Oui, oui. Il y a 2. Ça fait? Oui. وهي خرجت ولكن تقسمني غادي نخرجها لكم دابا بسطر واحد. هانتوما اف بريم دو اكس شنو هي الديريفي ديال الطونجونت راه قلتها لكم هي 1 زائد طونجونت كاري عقلتوا عليها؟ وي إذا إلا بغينا نديرو اف بريم دو 1 sur بي sur 4 غادي نعوضو شحال غتخرج لنا 1 بلس طونجونت او كاري ديال بي sur 4. واش اشنو هي طونجونت بي sur 4 راه هي 1. وي مسيو قلت انا دونك طونجونت بي sur 4 هي 1 بتولي لنا 1 او كاري 1 زائد 1 او كاري هي 2 صافي. هي دغيا خرجت ولكن مزيان هنا هادشي كيبين ان شوف الا مشيتي مزيان وبقيتي غادي لوجيك راه ما عمرك توضر سير لوجيك وغادي توصل لنتيجه مباشره ان شاء الله. صافي بقات لينا 5 و 6 ندوزو 5 و 6 الوغ فيهم فالور ابسولو. ايوا كيبان لي هنا الله اعلم الا خصنا نفرقوا هاد 2 بلس و 2 موان لان هنا غيكون عندنا مشكل ديال لو سين. غنديروا لا ديسجونكسيون ديكا واخا ما علميناش هادنا يعني بتولي ا غوش ا دغوات
ضروري لان فالور ابسولو خصها تكون اغوش ا دغوات ضروري. بون اذا خصنا نشوفوا لو طابلو دو سين ديال اكس باردون غادي نبدل لا كولور ديال اكس كاري موان 4 نشوفوا هي الطابلو وغادي يبان لكم ها انتما اكس كاري نعم وي فاز مسيو علاش غادي نديرو يعني حيت عندنا دو بوزيتيف كيفاش جبتي دو علاش غادي نفرقو لا تنمو اتونسيون حيدوا الصوت يلا الله يرضي عليكم. اللي سولني اخر سؤال هو الوحيد اللي اكتيفي لو سون عفاكم. وي فازي بارل. مسيو deux positifs. زادني في السانكيام. cinquième. وي. ما شكون اللي طلق الصوت؟ اخرين. حيدها فيكم الصوت. كيرجع ليا. مسيو عندنا حنايا دو بوزيتيف علاش غادي نفرقوها؟ واخا بلاتي ما نجاوبك على السؤال ديالك. ماشي. دابا واش كتسمعني دابا؟ دابا كتسمعني؟ وي مسيو كنسمعك. داكور. ما عرفتش علاش الصوت كيرجع ليا. تسمع صوتي كيتعاود. ماشي مشكل. ياك صافي شوفي حبسوا الصوت كاملين وانا غادي نشرح. يلا الوغ دابا خصنا نفرقوا بين جوج الحوايج. نفرقوا بين هاد لو سين ديال هاد دو وبين لو سين ديال هاد الداخل هادي اللي داخل. داكور ها انتما علاش؟ لان هنا راه عندنا يكون عندنا ان بروبليم دو سين بالنسبه لاحظوا معايا هاد اكس كاري موان 4 راهي ايدونتيتور ماركابل دونك هي اكس موان 2 فاكتور دو اكس بلس 2. اذا لي سوليسيون غيكونوا هو موان 2 صافي موان 2 et 2. اذا بديت نشوف لي ميساج ما عرفت شكون اللي صيفط ميساج. alors donc هنايا موان 2 et 2 دونك غادي نهبط هنايا دونك 0 0. دابا المشكل في هاد 2 دونك هنا لو سين غيكون لو سين دو ا هو واحد بوزيتيف و الانتيريور نيجاتيف. لاحظي معايا راه ماشي ا لي بوزيتيف كنشوفوش بوزيتيف نيجاتيف اون سون فو دو ا. حنا كيهمنا لا فونكسيون اللي داخل لا فالور ابسولو. لا فونكسيون اللي داخل لا فالور ابسولو il change de signe هاهي مره نيجاتيف مره بوزيتيف. دونك هادشي علاش خصنا نديستانغيو لي كا في ا droite et à gauche de 2. اتفقنا؟ والدليل على ذلك هانتي لاحظي معايا ليميت كون اكس طون فيغ 2 الى طبقنا القاعده هي اف دو اكس موان اف دو 2 سور اكس موان 2 est égal limite quand x tend vers 2 ديال la valeur absolue ديال x carré moins 4 l'image de 2 il y a 0 sur x moins 2. دابا ها الاشكال هو شحال كيساوي هذا التعبير. اذا حنا دابا ما يمكنناش خصنا il faut enlever la valeur absolue. اذا داكشي علاش خصنا نديستانغيو لي كا. دونك غادي نديستانغيو لو كا ديال اذا اصلا باردون سمحوا لي اصلا هاد ليكريتور ديال x tend vers 2 تيبان لي ما صحيحاش لان ما عرفناش بعدا واش ديريفابل. دونك غادي نخدموا بعدا على الديريفابيليتي ا دروات بوحدها و ا غوش بوحدها ونشوفوا الا كانوا بجوجهم عطاونا لو ميم ريزولتا راه صافي نقدروا نقولوا ديريفابل اون 2. اتفقنا صافي. يلا تلقي الصوت دابا وشوف واش فهمتي مزيان الشيء اللي قلت لك. s'il vous plaît واحد وي وسيله باش نحيدو لا فالور ابسولي ضروري ان باش نديرو طابلو السين باش نشوف واش اكس غتخرج بوزيتيف ولا نيجاتيف.
ضروري ماشي اكس هذا الشيء كامل اللي داخل لا فالور ابسولي خصنا نشوفوا لو سين ديالو كامل لانه هو اللي داخل لا فالور ابسولي. دونك بلاتي دابا نشوفوا هذه الحاله هذه. نعم اخويا. ماشي عافاك بغيت نسولك بالنسبه للحاله درنا لا ميثود الثانيه. نعم. واش غادي يكون شي فرق ديال 2 بلس و 2 موا ولا بلاش؟ لا في الا درنا الحاله اسبريم ديال في هذه الحاله on n'a pas le méthode الثانيه. داكوغ. علاش لان عندنا حنا لا فالور ابسولو. لا فالور ابسولو ني با ديريفابل. عندنا فيها مشكل. عقلوا عليها. لا فالور ابسولو تيكون فيها بروبليم. تكون لا ديريفي ا دغوات ماشي هي لا ديريفي ا غوش لان كيخرج لنا واحد لو سين موان في لا ديريفي ا غوش. D'accord. Donc fait un problème. Et vous allez voir, je vous les résultats, vous allez voir. D'accord. Donc normalement, je vais insister à la valeur, la méthode avec la définition. إذا هنا بلاتي x tend vers 2 plus. كنلاحظوا بأن au voisinage de plus, يعني à droite, positive. Donc هنا في هذه الحالة نقدروا نحيدوا la valeur absolue sans aucun changement. لأن هذا le nombre اللي داخل كامل positif. وهنا نقدروا نختزلوا هذا سيت اون ايدونتيتي ماركابل ما تبقى لنا x كاري x بلس 2 لان هذه اللي الفوق راه ايدونتيتي ماركابل x تنفير 2 بلس اييه بتبقى لنا 4 دونك هذا هو لو نومبر ديريفي ا دروات دو 2. نشوفوا دابا كيف va se passer pour l'autre شنو غيوقع هنا. لاحظوا معايا ا دروات دو 2 لو سين اي نيجاتيف. Le signe est négatif. Donc, غادي نحيدوا لا فالور ابسولي ولكن غادي نديروا موان كي قلتي. لاحظوا معايا هنا خليتها كما هي لان بوزيتيف. هنا في هذه الحاله لداخل نيجاتيف لداخل. دونك حيدنا لا فالور ابسولي موان. داكوغ. علاش راه اللي ما عرفش كيما بالنسبه لا فالور ابسولي كيما كنا درنا la valeur absolue de x, il a qu'un x positif, c'est x, il a qu'un x positif, ou c'est moins x, il a qu'un x négatif. Même un x, il y a de l'île d'Arl. Alors que qui joue le rôle de x, ou x carré moins 4. D'accord? Voilà. Et then, on joue le هنايا غادي نكمل le travail ديالي. لاحظوا معايا خرج لي هذاك لو موان. إذا في الآخر غادي تخرج لنا ليميت quand x tend vers 2 moins. ملي غنختزل هنا ايدونتيتي ماركابل غتخرج ليا موان اكس موان بلس 2. يعني هذاك لو موان اللي خرج بيبقى في الاخر شتي. اذا بتخرج ليا موان 4. اذا هنا اف بريم ا غوش دو 2. اذا كيكون كونستات دونك ني با ديريفابل. با ديريفابل. ني با يعني ديريفابل. ماشي لو نومبر. وي نعم فهمتي. ماشي لو ميم نومبر. Très bien. Il y a dérivable à droite et dérivable à gauche. À gauche, faut qu'il y ait le même point. ماشي dérivable في le même point. وهذا le point تنقولوا donc c'est un point تسميه anguleux إلا عقلتو. لا ما عقلناش. anguleux يعني anguleux تكون كيكون بحال كي لا كورب. لا كورب كتولي بوينتو كتولي دايره هكا في لا كورب كتكون حاده ما كتكونش ليس. هكا ملسا. داكور. دونك هذا هو المعنى ديال لا ديريفابيليتي باش نفهموها. شنو هي لا ديريفابيليتي؟ لا فونكسيون اي ديريفابل سور ان انترفال. Ça veut dire بان لا فونكسيون كتكون كوربي في هذاك الانترفال كتكون ليس. داكور. ما كتكونش بوينتو بحال دابا بحال هذه اللي رسمت لكم هذه ني با ديريفابل في هاد لي بوين. dérivé هذا la demi-tangente à droite, à gauche ou à droite, fait les points ماشي بحال. La tangente تهرست هنا شتيها. Par contre, هنايا في chaque point كتكون la tangente complète. هذا هو المعنى الحقيقي ديال ديريفابل. أن la fonction la courbe ديالها ما كتكونش pointue, ما كتكونش حادة, ما كتكونش هكا. كتكون courbée. صافي؟ Oui. Voilà. Et pour l'autre, c'est la même chose. X carré, on va le factoriser. On va le factoriser. On va dire le tableau de signes dialo. On va distinguer les cas dial 1 plus et 1 moins. Taïe ma dit qu'on dérivable. La valeur absolue n'est pas dérivable. Ça fait.
هذه معروف هذه في المات. La valeur absolue n'est pas dérivable. كتكون la dérivée à droite ماشي la dérivée à gauche. Yalla, on passe au deuxième exercice. Ça fait? Yalla, أنا j'ai passé. دابا واش كيبان لكم أنا l'écran تبدل دابا تمسح داك الشيء؟ s'il vous plaît. نعم. Oui. Maître s'il vous plaît, donc خصنا ضروري نشوفوا F'. يعني مثلا إلا درنا l'étude على à droite et à gauche de... نعم. À droite et à gauche, oui. Maître مثلا هذا لو كا هذا. نعم. خصنا نكومباريو F' à droite et F' à gauche. Ah d'accord. فاش إلا مثلا بدينا نديرو l'étude ديال la dérivabilité. شيماء اللي معايا لا؟ Oui. Oui. Exactement. خاصنا نكومباريو في لا فالور ابسولو. وعلاش درنا هنا اوني اوبليجي باش نديرو بلوس او موان؟ لان ادغوات يا غوش، لان لا فالور ابسولو ما يمكنش نخدم بها ديريكتومون، خاصنا نديرو ديسجونكسيون دي كا دائما خاصنا باش نفصلوا الحالات باش نقدر نحيدها باش نقدر نخدم. حنا ما عندناش شي حاجه كتقول لك ها الديريفي ديال لا فالور ابسولو، ما كايناش في المات. صافي ما عندناش شي راجل باش نديريفيو. Je t'en prie, ماشي مشكل. يلا دوزو بلاتي دوزو باش ندوزو دغيا عافاكم. ندوزو l'exercice 2, je pense sera facile, tu vas étudier la dérivabilité de la fonction. Alors pour le calcul, je pense à le calcul simple, ياك le calcul des dérivés. نعاود نديرو معاكم vite fait. Oui maître. يلا شوف دغيا غادي نزرب انا في هذه اللحظه هذه نزرب ومن هنا نتذكروا شي شويه ديال لي ريغل دو كالكول. صافي يلا حيدوا الصوت اللي رطي عليكم و جو في دونك كومونسي. حيدوا الصوت عفاكم باش تصنتوا مزيان تكونوا مرتاحين في. يلا تري بيان. يلا جو فو ميرسي وشكرا على يعني هذا الحس المسؤوليه اللي عندكم. ما عندي ما نسالكم والله الا تبارك الله عليكم. داك النهار درنا واحد لا كونفيرونس نيت فيها كاع حاشاكم دي بروف كاع وما التزموش. Alors, عندنا exercice 3 f', donc calculer f', انا نطلبوا f', donc الاولانيه. On va commencer par la première هذه. Alors كيفاش غنتعامل معاها؟ عندي donc انا la règle هي u sur v' كسر، donc il y a u' v moins uv' sur v au carré. هذه هي la règle صنبطوها الله يرضي عليكم. donc on va l'appliquer. donc f' de x. Donc, bien sûr, quel que soit x, la fonction définie sur R, supposons, donc, alors déjà, on va admettre que le fait que la fonction est dérivable sur R. Donc, f' de x, il y a h, il y a x à la puissance 4 plus 1 au carré, il y a v. On a le faut que 3x plus 2', facteur de x plus 4 plus 1, moins 3x plus 2, facteur de x4 plus 1'. كنديرو التور دو رول فوالا وكنحسبو ديريفي ديال 2 هي 0 كونستانت ما كتعطينا والو و 3x بيبقى لنا 3 حيت 3 فوا 1 هي 3 دونك كاينه 3 فاكتور دو x4 بلس 1 موان 3x بلس 2 فاكتور وهادي بريمه نفرقها على هاد جوج غتمشي 1 حتى هي غتمشي وغتبقى ليا 4x او كوب فوالا. والتحت ناصحة ما عمركم تنشروا هذا لتحت لان في الاخر خصنا نقلبوا على بالعكس نفاكتور نعاودوا نشوفوا نفاكتوريزيو هذه داكور. دونك ديريكتومون لي كالكول هنايا سي موان 4 موان 12 باردون x à la puissance 4 moins 8 x au cube. Monsieur, c'est obligé نكملوا هادشي. سي في الدروس ولا في التمارين وي سي اوبليجي باش توصلوا تلقاو لان نتوما يلا درتو في ليطاب الاولى يلا درتو لا ريغل. دونك هما تيقول لك خصك توصل لينا لواحد لا فورم راه كيعطيوها لك. دونك راه بيان سور فوز ايت اوبليجي تيقول لك مونطري كو اف بري دو اكس ها هي داكور. صافي هادشي اللي كاين. دونك انا جو في ماريتي ايسي داكور. نقدروا نكملوا. دونك 3 moins, il y a 3 moins 12, 3 moins 12, je pense qu'il y a moins 9. Moins 9x au cube, moins 8x, pardon, x à la puissance 4, moins 8x au cube, plus 3.
sur x à la puissance 4 plus 1 le tout au carré. Voilà نبقى لي ما نبسط et finalement ده هو le résultat. D'accord. بالنسبة للثانية نعم. باردون وي هنايا كيما 3 وي خولة لا ماشي خولة شكون صحيح دير بابا كلابس عليك لا باس الحمد لله وي 3 x la puissance 4 plus 3 نقدروا نعملوا ب 3 بقى x à la puissance 4 plus 1 وتمشينا مع اسمحي لي في هاد ليطاب ليطاب الاخرى الخرا كاع نو لا خطأ صافي كيفاش كتبي تفاكتوريزي بشي حاجه تما كنت نفاكتوريزي بار 3 مي صافي خطأ وهذيك 8 ما غاديش تفاكتوريزي لا دابا باينه هنايا pour appliquer donc les règles. Allô صافي donc pour appliquer les règles اما في التمارين جو بونس با يعطيكم بحال هادي. Merci. Je vous en prie. Alors انا جو vais effacer وراه غادي يبقى عندكم لا فيديو من بعد تقدروا ترجعوا لهذا الشيء كامل اللي بغيتو تشوفوه. Alors la racine عقلوها عليها مزيان الله يرضي عليكم. Je rappelle que donc la racine de chez fonction prime, il y a u prime, elle a deux racines de u. Alors racine de x, prime, il y a 1 sur 2 racines de x. شنو الفرق؟ الفرق هو ان ملي كتكون عندك بلاصه x une fonction يعني u de x بلاصه 1 كتولي عندنا u prime كتزاد لك u prime كتغومبلاصا بلاصه 1 toujours. هذا هو الفرق. دونك اون فا لابليكي جوست في هذه. احنا ما عندناش مشكل هنا ما طلبوناش مونطري كي لي ديريفابل لا اون فا ديريكتومون دونك كالكولي f prime de x هي 5. دونك هكا لا ريبونس. اول حاجه نحط لا ريغل بعدا ومن بعد نعوض 5x carré moins 3x plus 1. دونك الفوق غتبقى لينا 10x moins 3 sur 2 racines de 5x carré moins 3x plus 1. Voilà. إلا لقينا ما اختزلو je pense pas أنا كيما يتختزل دونك غادي تبقى comme ça. أصل هنايا ديك الفوقانية ديك 5x وكاري كيفاش وصلنا لديك 10x moins 3؟ هانتما سي تري سامبل. بولينوم هذا 5 بلاتي 5x au carré. اسمحي لي بعدا نشوفو. اولا الا عندنا واحد لو نومبر مضروب عدد الفا في اف الا بغيتي ديري ليه بريم كتخلي هذا الفا وكديري اف بريم صافي. دونك دابا الفا عندك انت هي 5 دونك غتبقى 5 وهذيك بريم بدوز لهاد اكس وكاري. دونك شنو هي 2 اكس وكاري؟ كنهبطوا لا بويسونس بريم كنهبطوا لا بويسونس وتنقصوا واحد في لا بويسونس القديمه بتبقى لنا اكس لا بويسونس 1. دونك ملي كتهبط هاد 2 مع 5 بتولي 10 اكس في الاخر صافي. ميم شوز بور 3 اكس. ها انتما شوف عقلوا عليها ديما الفا اكس بريم هي الفا ديما حيت لا ميم شوز بدوز هذيك بريم بدوز هي الاكس اتونسيون هادشي لا عندنا البرودوي بيناتهم النومبر لا البرودوي ما عندناش لا صوم كطير الفا. دونك اكس بريم هي 1 اذا الفا فوا 1 هي الفا صافي. وهذا ان كونستونت راه كتمشي هذا ان راه كونستونت كتمشي. يلا كملوا. ميرسي مزيان. واش عجبكم هادشي؟ وي تزحفن وي ماشي واعر.